شو في مستو؟ شو مو عاجبتك شوفتنا؟ والله يا جماعة ما في خصلة بالزلمة بشعة قد انه يكون ما بيحب يخدم الخلق حواليه. لتكون فتت بخناقة وما حدا صف معاك؟ لك انت مو اخذ عقلك غير الخناق والمشاكل. شوفي لكن، شوفي لكن، جاري اللي جنبي عنده بيت فاضي، قلت له لك يا جار بيتك فاضي وانا جاييني كم تنكة سمنه وما عندي مكان، حط لي اياهن عندك. شو بيحكي لي؟ قال والله كنت بخدمك بعيوني، بس جاي ضيوف بدي سكنهم بالبيت. وبلكي عن جد عم يحكي؟ بيت صار له 10 سنين فاضي، هلا صار بده يأجره؟ بس هاد مثل اللي انقال عنه، ما بشخ على اصبع مجروح.